الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما تشاءون إلا أن يشاء الله. ما شاء الله سبحان الله. إن الله كان عليما حكيما. ما شاء الله سبحان الله سبحان الله. وما ما شاء الله سبحان الله. حياك الله. إن الله كان عليما حكيما. ما شاء الله سبحان الله سبحان الله. إن الله كان عليما حكيما. يدخل من يشاء في رحمته. ما شاء الله أحسن سبحان الله. والظالمين أعد لهم عذابا أليما. بارك الله بارك الله بارك الله. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى. ما شاء الله ما شاء الله. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى. وللآخرة خير لك من الأولى. ولسوف يعطيك ربك فترضى. ما شاء الله. اللهم زد فزد. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى.
سبحان الله بارك الله. ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى. ما شاء الله. ما شاء الله سبحان الله. فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر. وأما بنعمة ربك فحدث. ما شاء الله سبحان الله. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح. ما شاء الله بارك الله بارك الله. اللهم زد فزد. ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا. ما شاء الله. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا. ما شاء الله بارك الله بارك الله. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. ما شاء الله ما شاء الله. اللهم زد. فسبح بحمد
فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. ما شاء الله بارك الله. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. ما شاء الله. الله الصمد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا. ما شاء الله. ما شاء لا إله إلا الله. الله أكبر ولله الحمد. لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. ما شاء الله. لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. صدق الله العظيم. ما شاء الله. ما شاء